آل محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إني أسألك برحمتك التي وسعت كل شيء، وبقوتك التي خهمت بها كل شيء، وخضع لها كل شيء، وظل لها كل شيء، وبجبروتك التي غلبت بها كل شيء، وبعزتك التي لا يقوم لها شيء، وبعظمتك التي ملأت كل شيء، وبسلطانك الذي على كل شيء، وبوجهك الباقي بعد فناء كل شيء، وبأسمائك التي ملأت أركان كل شيء، وبعلمك الذي أعطى بكل شيء، وبنور وجهك الذي أعطى له كل شيء. يا نور يا قدوس، يا أول الأولين ويا آخر الآخرين، اللهم اغفر لي الذنوب التي تعتق العصام، اللهم اغفر لي الذنوب التي تنزل النقام، اللهم اغفر لي الذنوب التي تغير النعام، اللهم اغفر لي الذنوب التي تحبس الدعاء، اللهم اغفر لي الذنوب التي تقدر الرجاء، اللهم اغفر لي الذنوب التي تنزل البلاء، اللهم اغفر لي كل ذنب اذنبته وكل خطيئة اخطأتها، اللهم إني أتقرب إليك بذكرك وأستشفع بك إلى نفسي، وأسألك بجودك أن تدنيني من قربك، وأن توزعني شكرك، وأن تلهمني ذكرك. اللهم إني أسألك سؤال خاض متذلل خاشع، أن تسامحني وترحمني وتجعلني بقسمك راضيا قانعا، وفي جميع الأحوال متواضعا. اللهم أسألك سؤال من اشتدت فاقته، أنزل بك عند الشدائد حاجته، وعظم فيما عندك رغبة، اللهم عظم سلطانك وعلى مكانك، وخفي مكرك وظهر أمرك، وغلب قهرك وجرت قدرتك، ولا يمكن الفرار من حكومتك. اللهم لا أجد لذنوبي غافرا، ولا لقبائحي ساترا، ولا لشيء من عملي القبيح بالحسن مبدلا غيرك. لا إله إلا أنت سبحانك وبحمدك، ظلمت نفسي، ظلمت نفسي، وتجرعت بجهلي، وسكنت إلى قديم ذكرك لي ومنك علي. اللهم مولاي كم من قبيح سترطى، فكم من فادح من البلاء يقلت، وكم من عثار وقيت، وكم من مكروه دفعت، وكم من ثناء جميل لست على له نشرت. اللهم عظم بلائي، وافرط بي سوء حالي، وقسرت بي اعمالي، وقعدت بي اغلالي، وحبسني النفعي بعد املي، وخدعتني الدنيا بغرورها، ونفسي بجنايتها، ومطالي يا سيدي
يا سيدي أسألك بعزتك أن لا يحجبنك دعائي سوء عملي وفعالي ولا تغضني بخفي ما طلعت عليه بسري ولا تعاجلني بالعقوبة على ما عملته في خلواتي من سوء فعلي وإساءتي ودوام تفريتي وجهالتي وكثرة شهواتي وغفلتي أكن اللهم بعزتك لي في كل الأحوال روفا وعليا في جميع الأمور أتوفا إلهي وربي بلي غيرك إلهي وربي بلي غيرك أسأله كيف ضري والنظر في أمري إلهي ومولاي أجريت علي حكما اتبعت فيه هوى نفسي ولم أعتري فيه من تزيين عدوي فغرني بما أحوى وأسعده على ذلك القضاء فتجاوزت بما جرى علي من ذلك بعض حدودي وخالفت بعض أوامري إلهي وتسلط النار على وجوه خرلت لعظمتك ساجدا وعلى ألسن نطقت بتوحيدك صادقا وبشكرك مادحا وعلى قلوب اعترفت بإلهيتك محققا وعلى ضمائر حوت من العلم بك حتى صارت خاشعة وعلى جوارح صعدت إلى أوطان تعبدك طائعة وأشارت باستغفارك مقنا ما هكذا ذنوبك ولا أخبرنا بفضلك عنك يا كريم يا رب وأنت تعلم ضعفيا قليلا من بلاء الدنيا وعقوباتها وما يجري فيها من المكاره على أهلها على أن ذلك بلاء مكروه قليل مكثور يسير بقاع قصير مدته فكيف احتمالي للبلاء الآخرة ودليل وقوع المكاره فيها وهو بلاء تطول مدته ويدوم مقامه ولا يخفف عن أهله لأنه لا يكون إلا عن غضبك وانتقامك وسخطك وهذا ما لا تقوم له السماوات والأرض يا سيدي فكيف لي وعنا عبدك الضعيف الذليل الحقير المسكين المستكين يا إلهي وربي وسيدي ومولاي لأي الأمور إليك أشكو ولما منها أضج وأبكي لعليم العذاب وشدته أم لطول البلاء ومدته فلعن سيرتني للعقوبات مع أعدائي وجمعت بيني وبين أهل بلائي وفرقت بيني وبين أحبائك وأوليائي فهبني يا إلهي سيدي ومولاي وربي ثبت على عذابك فكيف أصبر على فراقي وهبني ثبت على حر نارك فكيف أصبر عن النظر إلى كرامتي أم كيف أسكن في النار ورجائي يفوق فبعزتك يا سيدي ومولاي أقسم صادقا لئن تركتني ناطقا
لعرض الجنة إليك بين أهلها ضديد الآملين ولا أصرخن إليك صراخ المستسرخين ولا أبكين عليك بكاء الفاقدين ولا أنادينك أين كنت يا ولي المؤمنين يا غاية أمال العارفين يا غياث المستغيثين يا حبيب قلوب الصادقين ويا إله العالمين أفتراك سبحانك يا إلهي وبحمدك تسمع فيها صوت عبد مسلم سجن فيها بمخالفته وذاق طعم عذابها بمعصيته وهبس بين أطباقها بجرمه وجريرته وهو يضج إليك ضديدا محمدا لرحمتك ويناديك بلسان أهل توحيدك ويتوسل إليك بربوبيتك بربوبيتك يا مولاي فكيف يبقى في العذاب وهو يرجو ما سلف من حلمه أم كيف تؤلمه النار وهو يأمل فضلك ورحمتك أم كيف يهرقه لهيبها وأنت تسمع صوته وترى مكانه أم كيف يشتمل عليه زفيرها وأنت تعلم ضعفه أم كيف يتقلقل بين أطباقها وأنت تعلم صدقه أم كيف تزجره زبانيتها وهو يناديك يا رب أم كيف يرجو فضلك في إدخه منها فتتركه فيها يا ما ذلك ذنوبك ولا المعروف من فضلك ولا مشبه لما عملت بالموحدين من برك وإحسانك فباليقين أخطأ لولا ما قمت به تعذيب جاهديك وقضيت به من إخلاد معانديك لجعلت النار كلها بردا وسلاما وما كان لحد فيها مقرا ولا مقاما لكنك تقدست أسماءك أحسنت أن تملأ من الكافرين من الجنة والناس أجمعين وأن تخلد فيها المعاندين وأن تجلت طل فأنت جل ثناؤه قلت مبتدئا وتطولت بالإنعام متكرما فمن كان مؤمنا كمن كان فاسقا لا يستوون إلهي وسيدي فأسألك بالقدرة التي قدرتها وبالقضية التي حتمتها وهكمتها وغلبت من عليه أجري أجريتها أن تهب لي في هذه الليلة وفي هذه الساعة كل جرم أجرمته وكل ذنب أذنبته وكل قبيح أسررت وكل جهل عملت كتمته أو أعلنت أخفيته أو عذرت وكل سيئة أمرت بإثباتها الكرام الكاتبين الذين وكلتهم بحفظ ما يكون مني وجعلتهم شهودا علي مع جوارحي وكنت أنت الرقيب علي من ورائهم والشاهد لما خفي عنه وبرحمتك أخفيت وبفضلك سترت وأن توفر حظي من كل خير نزلت أو إحسان فضلت أو بر نشرت أو رزق بسطت أو ذنب تغفره
أو خطائي تستر يا ربي يا ربي يا ربي يا ربي يا ربي يا ربي يا إلهي وسيدي ومولاي ومالك رقي يا من بيده ناصيتي يا عليم بضري ومسكنتي يا خبيرا بفقري وفاقتي يا ربي يا ربي يا ربي يا رب أسألك بحقك وقدسك وعظم صفاتك وأسمائك أن تجعل أوقاتي من الليل والنهار بذكرك معمورا وبخدمتك موصولا وعمالي عندك مقبولا حتى تكون عمالي وأرادي كلها وردا واحدا وحالي في خدمتك سرمدا يا سيدي يا من عليه معولي يا من إليه شكوت أحوالي يا ربي يا رب قوم على خدمتك جوارحي واجدد على العزيمة جوانحي وأبلي الجد في خشيتك والدوام في الاتصال بخدمتك حتى أصرح إليك في ميادين سابقين أصرح إليك في البارزين واشتاق إلى قربك في المشتاقين وادنو منك دنو المخلصين وخافة مخافة الموقنين واجتمع في جوارك مع المؤمنين اللهم من أرادني بسوء فارد ومن كادني فكيد واجعلني من أحسن عبيدك نصيبا عندك وأقربهم منزلة أمي وأقصهم زلفة لدي فإنه لا ينال ذلك إلا بفضلي فجد لي بجودك وعطف لي بمجدك واحفظني برحمتك واجعل لساني بذكرك لهجا وقلبي بحبك متيما ومن علي بحسن إجابتك وقلني أثرتي واخفي زلتي فإنك قضيت على عبادتك عبادك بعبادتك وأمرتهم بدعائك وضمنت لهم الإجابة فإليك يا ربي نسبت وجهي وإليك يا ربي مددت يدي فبعزتك استجب لي دعائي وبلغني مناي ولا تخفى من فضلك رجائي واكفني شر الجن والإنس من أعدائي يا سريع الرضا اغفر لمن لا يملك إلا الدعاء فإنك فعال لما تشاء يا من اسمه دواء وذكره شفاء وطاعته غنى ارحم من راس ماله الرجاء وسلاه بكاء يا سابغ النعم يا دافع النقام يا نور المستعشين في الظلام يا عالما لا يعلم صل على محمد وآل محمد
محمد وافعل بما أنت أهله ولا تفعل بما أنا أهله وصلى الله على رسوله والعمة الميامين من أهله وسلم تسليما كثيرا كثيرا.